خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا، وين salle de bain؟ وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية. طاطا طاطا، شنو هذا؟ حليب. وش الحليب؟ حليب. لا لا طاطا، احنا نشربوا حليب رامي، وعلى بالك على خيرنا حليب رامي. حيوية، النمو، فيتامينات، بنا. رامي غني بأحسن الفيتامينات ومصنوع في أجود مصنع في الجزائر بتقنيات ألمانية حسب المعايير العالمية. الحليب رامي. لكل من تحبون تجدون دائما القدرة على منحهم أفضل ما عندكم وتختارون الجودة لإعداد فطور الصباح المثالي لهم. ولكن أحيانا فقط زبدة الراعي تكفي. زبدة الراعي مأخوذة من أجود المراعي. فهمت انا شقيتي روحك كاميليو، انا درت لي عليا. De rien tonton Alilou, tu le mérites bien. En plus, c'est mon resto préféré. À chaque fois que je mange ici, ça me fait voyager en Turquie. Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı? Evet, yemekler. Çok güzel. Tonton, وش قلت وش قلت? Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. Boutique du voyage. تنظم. للمزيد من التفاصيل اتصلوا بنا على الأرقام التالية. فواياج بوتيك، رحلة magique. مارغرين بونجور، أروع شعور لأحلى فطور. هذا البرنامج برعاية رامي. مع توب سول fraîcheur lavande، عطر جميل يغزو منزلكم. توب سول ينقلكم إلى عالم آخر من الأحاسيس. للمزيد من التفاصيل اتصلوا بنا على الأرقام التالية. فواياج بوتيك، رحلة magique. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵옵옵옵 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵옵옵옵 오빤 강남스타일. 정숙해 보이지만 شو صاير داير بالسكوتش بكم تخيلوا علينا انت وصاحبتك اللي رايحة في ليلة والذئب. ورا الذئب. واش انت يا واش دايما تدخل ما بين الطفر واللحم؟ يا تسارة يا بالك نصفق لك في وجهك، تحسبي شغل حلو لك العينتي بزاف على بالك. Tonton Lilou, t'as vraiment exagéré. تهضروا على l'Algérie كي عايشه فيها l'Algérie تهضري عليها. ما فهمتش انا ضك في هذه الدار وفي هذه الحياة، انا حياتي كفحت خلاص، انا حياتي بيت كي الناس ما عنديش في هذه الدار. ندم يحب يتزوج يحب يدير الدار. خديجة ولا لا لا وال social باباك من 80 ما طاولوش يعطيوني لي انايا. هاك شو باباك هو يعيط عمره طويل. الو oui واش كاين فما؟ كيف بابا؟ هاي مليحة في حمام المسخوطين انت والعجوزه. حمام المسكوطين. كيف؟ شكون هو جاي؟ وليد عمي. السلام عليكم الحباب، سلام عليكم، سلام عليكم الحباب، سلام عليكم. طولتوا علينا يا سيادي مرحبا، جبتوا معاكم البشارة والنوبة. طولتوا علينا يا سيادي مرحبا، جبتوا معاكم البشارة والنوبة. طبا ما فرزوش وجبنا الطلبة، شحال من زيارة نلقى قلبة. طبا ما فرزوش. ود عمي ليلو، ود عمي ليلو. وشو صاير يا كيف سحنون لاباس جوز قهوة صاحبي. ود عمي ليلو مازلت هنا جوز تعشك حاجة تبات مش عارف. ود عمي كاين كار تاع الربعه وكاين كار تاع الستة، روح تلحق تخلع في الكار تاع الربعه. ان شاء الله يكون فهم روحه وراح صامت بزاف، غلقت في وجهه ما كاني وليد عميني والو، صامت بزاف نعرفو نايا. طب يا بربي يا في عمي هذا مليح. كيف سحنون؟ شكون حلك الباب سحنون؟ والله لا ياسمين مسكينه حلت لي الباب. هذاك سحنون تقول بيبيرو، كنت نستنى غير في نسر يدخل موراه. إذ كنت في مأزق أو كنت في حيرة أبدا فلا تقلق، بانشو لديه الحل. أنا جدة بغى تسميني قردون وجدي بغى يسميني سحنون، أنا في الحقيقة والله لا كنت باغي قرنون. جيت من مكسيك سحنون؟ لا لا جيت من الدار. شوف وانت تروح اليوم ان شاء الله باذن الله يا ربي يحم بابك. ان شاء الله بربي راني رايح نريح شوية بزاف. صامت بزاف. شو سحنون؟ كاين car تاع الستة و car تاع الربعه، فاهم؟ وتاخذ رايح في ال car تاع الربعه تبقى فارغة تنخلع. زيد لك تروح راقد دير لها الرود بالنامات. وليد عمي على بالي بديت من البعيد وراك عيان وعطشان حاك صرفه. اما ثاني جيت من القريب واني عطشان مخك يحبس. كيف سحنون؟ سحنونك خدام؟ والله بغيت نخدم قهواجي ومن بعد كي رحت عند القهواجي باه نقول له خدمني قهواجي ما خدمنيش، سما مانيش خدام. هو شد في خدمتك هي الصح يا سحنون، يكذب عليك الكاذب. قول لي نقول لك احد ذوق المرار، المرار والمثيريه لو كان ما تشوفش في خدمتك. مسخر بينا سكسيني انا نقول لك عليلو يعطيك الصحيح. انا رويت من الدنيا هذه، رويت وصرا فيا الباطل ومخك يحبس. تشرب شوية ولا نجيب لك ال bouchon اللي شينا فيها القرعة، تربح ال guidon وتربح بيسيكلات تديك تجري لداركم. بيسكلات قال ما ود عمي عليلو. سانزيا قديم بزاف على بالك. راني لهنا، راني لهنا ما كاني وليد عميني والو، حتماتو الفاميليا. واحد حتماتو الدنيا وهذا حتماتو الفاميليا. ايوه جابك ربي بقاسم. قالت لي بقاسم. هيا بدا طيح بالخاتم اللي بعثه لي معاك سيد احمد من فرنسا. خاتم كيسموه وين يسكن؟ الخاتم اللي بعثه لي سيد احمد من فرنسا. ايه ولا دوك فهم، حبيتو تسحروني. ما كفاش هو 7 سنين ونص هو شايدني وزيد صوالحي ما تعطوهم ليش؟ ولا واش قال بقاسم؟ يا ودي من بقاسم هذا السحنون وليد عمي اللي نكرهو في الدم. جابك ربي عليلو، جابك ربي. واش كاين زور؟ الخاتم اللي بعثه لي سيد احمد. سيد احمد يبعث خاتم؟ شوفي زور، سيد احمد يبعث سناسل، يبعث سلوكه، لي بوطات، تبعيني مليح. انت دوكا تطلقي راسك، ولا جا الخاتم اللي كي تخيلي فيه نعيط لك انا نقول لك روحي ديه. Je te compte sur moi عليلو هكا. سبيتي. خلاص روحي طلقي راسك. سي غالي في سمعتي. شكون هذه الله يرحم باباك ولد عمي عليلو؟ اللي جات تدير خبز يابس. انا وجهك كشير. لا مسلفو. وافقت لهم، حبوا يدوا لي الخاتم ديالي، c'est des voleurs. بصح ان شاء الله عليلو يجيبهولي، je me compte sur toi. مساء الخير عليكم. عليلو حساب لي سارق كي شتو. لا هو يبان سارق، انا كون جيت في بلاصتك خديجة ودخلت هذيك الدخلة نحسبو سارق. بصح قل لي هذا شكون؟ هذا وليد عمي سحنون رايح في القرنون. إيه بصح شوف والله غير مسرار شغل في الحقيقة ما يبان سارق. الله يسلمك خديجة. اختي خديجة وحمق على اختي التكاليه باش تفهم هذيك كلمة اختي. المهم حسبتها طهنا باش تعطيني طباسه كي ما صبتهاش ومن بعد نرجع يا خي. اي خلاص رجلي يا خديجة. صح تبقى على خير خويا عليلو. ودينا والله ما اخوك هذا اخوك. تا مسرار تايا تعطيني وجهك ندير بيه كرون بايسار. انا مقبل خديجة تنويت منها ما نكذبش عليك. سحنون مسرار كي سحنون مسرار انا واش هن؟ كاميليا جاوني شبي حوايج ولد عمي عليلو. Non, ça te va pas du tout, c'est laid. Et en plus, tonton Alilou, il va te tuer s'il te voit avec ses vêtements. Oui على بالي بلي جاوني شابين. واش كاين فما؟ وشنا؟ يا ولبس لي حوايجي، راك تخرب في الخزانة راني نضر معاك، عباك بلي هذا التريكو غالي عليك. واش كاين ثم؟ شنو سمعت هذه؟ اسمع كاينه حاجة، نقول لك زوج كلمات ديرهم مليح في راسك. هذا التريكو تاع l'Atlético، لابسو غريزمان من غريزمان سحنون. انا ماشي اخوك. Tu sais, tonton Alilou, en plus je lui ai dit que t'allais être furieux contre lui, hein, mais il n'entend pas. C'est débat تيكي معايا ولا contre عليا ما فهمتش انايا. Bon هذا حتمته الفاميليا خلاص بانت هكا، donc ينحوزوا من الدار ينحوزوا من الدار ينحوزوا من الدار، واحدة من ثلاثة. كول تا كاع ما كليتش. طبسيه قليل هو طبسيه قوي والله لا مليحة هذه. سحنون يعني تليفون يتشارج اروح. انا ما كنت باغية تسميني قرنون، وجدي باغي يسميني سحنون، وانا كنت باغي قردون. سحنون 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 ولد عمي عليلو. ما فهمتش انا كيف عرفتني؟ ضربك بموسيقى واعرة ليل ماشي normal. انا سحنون وريحة رجليك نعرفها وين تكون. صباح على خير. راك تشوف هذا ماشي تاع تخوفو، هذا تاع طبعون بلاصة عالية. لا ماني طالقو. وشو صاير داير بسكوت ياسمين؟ هلا هنا يو. واش كاين؟ هلا هنا رواح. وراهو الراش تاع سحنون فاميلتك هذا. ما على باليش، حنا كي نضنا الصباح ما نصبناش. واش ما صتوش؟ سحنون ما صتوش؟ راكي شير هذه حاجة ما فيها، مانيش حاب نفرح بزاف. سناتو حوشي عليه، بالك يكون منا ولا بلاصتو. كوالو ورا الاعلام، ورا الاعلام، ماني حاب نديفولي. راكي شير. يا يما يا يما، الحمد لله يا ربي، راني فرحان فوق، راني فرحان بزاف ياسمين، فرحة حياتي. يا عليلو فرحني، واش كاين؟ انا ماشي خوك، واش نقول لك؟ سحنون ولا لبلادو يزرع القرنون، خلاص تهنينا منه خديجة. سحنون؟ حساب لي شريتو طوموبيل. راني رايحة، بقى على خير خويا عليلو. Matérialiste، فهميها بلي تي هي اختي. ياسمين فرحتيني اليوم، اطلبي واش راكي حابة، اللي هي هنا. اللي هي؟ اللي هي. اما لا شري سلسلة تاع ذهب. طلبي اللي هي انا نقول لك. سلسلة تاع ذهب. دوك نولي قولي لي واش راكي حابة هكا. سلسلة تاع ذهب. وشو صاير؟ ودعم عليلو جبت لك زوجك باش مساكين، والله لا البرد جبتهم هنايا عندنا. لا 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 لا. قلتوا علينا يا سيادي مرحبا. اقعدوا فمك ذاك نروح نشوف لكم بلاصة في الشومره تاع ولد عمي عليلو ونجي، بالك وتتحركوا. معكم الشارة والنوبه. سلام عليكم مرحبا. سلام عليكم. سلام عليكم مرحبا. سلام عليكم. تفضل يا شيخ يا برزن الكلام، عطينا قصيدة بها توصف الغرام. تفضل يا شيخ يا برزن الكلام، عطينا قصيدة بها توصف الغرام. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. مع توبسول fraîcheur lavande، عطر جميل يغزو منزلكم. توبسول ينقلكم إلى عالم آخر من الأحاسيس. قدم لكم هذا البرنامج برعاية رامي. مع كريم بونجور، أروع شعور لأحلى فطور. فهمت انا شقيتي روحك كاميليو، انا درت لي عليا. De rien tonton Alilou, tu le mérites bien. En plus, c'est mon resto préféré. À chaque fois que je mange ici, ça me fait voyager en Turquie. Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı? Evet, yemekler. Çok güzel. Tonton, وش قلت? Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. آخر شطيرة من زبدة الرعي، لست الوحيد الذي يفكر بها. طاطا شنو هذا؟ حليب. وش الحليب؟ حليب. لا لا طاطا، احنا نشربوا حليب رامي، وعلى بالك على خيرنا حليب رامي. حيوية فيتامينات. رامي غني بأحسن الفيتامينات ومصنوع في أجود مصنع في الجزائر بتقنيات ألمانية حسب المعايير العالمية. الحليب رامي. خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا، وين salle de bain؟ وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية.